لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. دوم کلمہ شہادت. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. تیسرا کلمہ تمجید. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. تیسرا کلمہ تمجید. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت أبدا ذو الجلال والإكرام بيده الخير وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت أبدا ذو الجلال والإكرام بيده الخير وهو على كل شيء قدير. أستغفر الله ربي من كل ذنب. أستغفر الله ربي من كل ذنب أذنبته عمدا أو خطأ سرا أو علانية وأتوب إليه. أذنبته عمدا أو خطأ سرا أو علانية وأتوب إليه من الذنب الذي أعلم ومن الذنب الذي
الذنب الذي لا أعلم إنك أنت علام الغيوب لا أعلم إنك أنت علام الغيوب علام الغيوب وستار العيوب وغفار الذنوب علام الغيوب وستار العيوب وغفار الذنوب ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم إني أعوذ بك اللهم إني أعوذ بك من أن أشرك بك شيئا وأنا أعلم بك شيئا وأنا أعلم به وأستغفرك لما لا أعلم به وأستغفرك لما لا أعلم به تبت عنه وتبرأت به تبت عنه وتبرأت من الكفر والشرك والكذب من الكفر والشرك والكذب والغيبة والبدعة والنميمة والغيبة والبدعة والنميمة والفواحش والبهتان والمعاصي كلها وأسلمت وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول